ظهور غير مسبوق في سماء سوريا. طيور بألوان غريبة وأسماء لم تذكر من قبل تحلق فوق المدن والبراري وتثير فضول الجميع. طائر الشنقب الملون الكبير ظهر فجأة في تدمر ونورس أدونيس، موجود بجوار طرطوس في مشهد لم ترصده أعين العلماء من قبل. ما السر وراء هذه الطيور؟ وهل التغير المناخي يدفع بأنواع جديدة لتستوطن بلاد الشام؟ الخبراء يحذرون من أن الأمر ليس مجرد مصادفة، بل مؤشر بيئي مقلق. فهل نشهد بداية تحولات كبرى في التوازن الطبيعي، أم أن الطبيعة تخبرنا بشيء لا نفهمه بعد؟ القصة لم تنتهي بعد.